شفت لك واحد يشكو الهم والغم، أول سؤال اسأله عن صلاته. والله جاني واحد من طلابي في الجامعة، حياك الله يا ولدي كيف حالك؟ سك طيب، أريدك أنك تقرأ علي، يعني ترقيني رقية الشرعية. وليش أقرأ عليك؟ وش فيك؟ قال والله ما أدري يا شيخ، بس اقرأ علي أرجوك اقرأ علي. وبدأ يبكي، وادخل أنا وياه المكتب، قلت ليش تبكي؟ وش فيك؟ أنت عندك مشكلة؟ عندك مرض؟ قال لا ماني مريض. أمك عندها مشكلة؟ أبوك عنده مشكلة؟ قال ما عندي ولا مشكلة في حياتي، أنا مبسوط وأهلي تجار وعندي سيارة زينة، مبسوط جدا في حياتي. أجل ليش يا ولدي أقرأ عليك؟ وش هالرقية؟ قال يا شيخ عندي هم، والله يكلمني هو يبكي، يقول عندي هم لو يوزع على أهل الرياض كلهم كفاهم، عندي هم ما أدري ليش. قلت يا ولدي الهم هذا من متى؟ قال الهم هذا من زمان. قلت أول سؤال بسألك يا ولدي، تصلي؟ قال وش دخل الصلاة؟ قلت لا جاوبني، أنت تبغاني أقرأ عليك الآن. طيب هل تصلي؟ قال لا. قلت أبد؟ قال لا والله أبد ما أصلي أبدا إلا إذا أحرجت، كان عندنا ضيوف وصلوا أقف معهم أصلي كذا بس، ومن غير وضوء من غير شيء، لكني ماني بصلي أبد. قلت كيف تحملت أنك ما تصلي؟ إيش سوابك ربي أنك تقطع صلاتك؟ إيش بينك وبين الله عداوة يا ابني؟ خلقك وسواك وأكلك وشربك وساتر عليك، ليش تجي يا ولدي الحبل بينك وبين الله وتقطعه؟ الله فاتح لك باب، ليش ترفض الباب وترجفه وتصكه ليش؟ قال ما أدري بس أنا ما أصلي. قلت أقسم بالله الهم والغم اللي ما تدري إيش سببه، اللي تقول من وين جاني أنا مبسوط بحياتي، هم وغم يا ولدي بسبب أن الشيطان قافل على قلبك. أريدك أسبوع كامل تصلي وتعالي الثلاثاء القادم، شوف احنا اليوم ثلاثاء، تعالي الثلاثاء الجاي في هالمكان. جاءني الأسبوع الذي بعده، أول ما شافني قال الله يجزاك خير يا شيخ، الله يجزاك خير يا شيخ، ويجي ويسلم علي ويحب راسي. والله العظيم يا شيخ إني في راحة ما ذقتها من 7 سنوات. وأقم الصلاة إن الصلاة